قبل كل شيء اضغط لايك للفيديو، اذا ما كنت مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل زر الجرس. اليوم جايب لكم حل لمشكله الصوت في هاتف ايفون، جميع هواتف الايفون مشكله الصوت. فطبعا تريد تشغل تطبيق او محاكي لعبه، فتتفاجئ بان الصوت مو شغال، ما يشتغل الصوت بس اللعبه بدون صوت. او مثلا في خيار اتصال اذا تكبس ارقام ما في صوت، شوف صامت مع ان الصوت مرتفع اوكي بس ما في صوت، شوفوا ما في صوت، الهاتف صامت يعني حتى صوت الالعاب ما يطلع، ما يخرج الصوت بدون يعني هاتف بدون صوت، هاتف كامله بدون صوت. لا جايب لكم الحل لهذا المشكله بطريقه جدا سهله. اول شيء تفتح تروح للاعدادات، ناس يشوفون اعدادات اوكي، تضغط على اعدادات. الحين تروح لعام، ناس يشوفون عام. الحين تبحث عن خيار امكانيه الوصول اوكي، امكانيه الوصول. شوفوا امكانيه الوصول اوكي، بتحصل خيار هني في العام. بعد ما تدخل على العام بتحصل هني خيار امكانيه الوصول. اذا ما حصلت هذا الخيار امكانيه الوصول في هذا القائمه، كل ما عليك انك ترجع تروح للاعدادات. هذا على الاعدادات تكتب في خانه البحث اوكي لصق، تكتب هذا النص اوكي. ناس يشوفون هذا النص بيعطيك اول خيار، هذا هو امكانيه الوصول، خيار امكانيه الوصول باللغه الانجليزيه. تضغط عليه. بعد ما تضغط عليه اوكي اضغط على اول خيار، فعل هذا الخيار. ناس يشوفون متوقف، شوفوا مكتوب متوقف، لازم تفعل هذا الخيار اوكي. فعل هذا الخيار، شوفوا فعل هذا الخيار. ناس يشوفون بعد ما تفعل الخيار بيعطيك هذا الايقونه العائمه على سطح الهاتف اوكي. كل ما عليك انك تضغط عليه اوكي، بيعطيك هذا الخيارات. اضغط على الجهاز اوكي. الحين فعل هذا الخيار، ناس يشوفون فعل هذا الخيار. الحين نمت متوقف اوكي، لازم الحين اوكي خلاص الحين شغال. اذا ترجع للهاتف، اذا تكبس ارقام شوفوا في صوت، في صوت بس الصوت ضعيف. راح نحل هذا المشكله ايضا اوكي. حتى تحل هذا المشكله ارجع لنفس الاعدادات اوكي. اضغط على ناس تشوفون بعد ما تفعل هذا الخيار اضغط على تخصيص قائمه المستوى الاعلى اوكي. اضغط عليه اوكي، بتحصل هني اضغط على الزائد، علامه الزائد اوكي. اضغط علامه الزائد هني اوكي، بتحصل هني التحكم بالصوت. شوفوا التحكم بالصوت، انا ضفت هذا طبعا انت ما بتحصل. ناس يشوفون اضغط على الناقص بتحصل بهذا الشكل. لازم تضغط على علامه الزائد اوكي، تضيف اضغط على علامه الزائد هني مره ثانيه. اضغط على فعل هذا الخيار، شوفوا فعل تحكم بالصوت. اضغط عليه علامه صح، حط اشاره صح واضغط على التم، فخلاص يعطيك هذا الخيار اوكي. اضغط عليه مره، عفوا اضغط على هذا الزر. ناس يشوفون اضغط على هذا الخيار، ناس يشوفون اضغط عليه بيعطيك هني التحكم بالصوت. اضغط عليه مره فخلاص الحين الصوت شغل، الصوت يعني مرتفع. شوفوا الصوت تم بيعطيك يكون التطبيق او بيعطيك صوت مرتفع. شوفوا صوت خارجي مرتفع اوكي. تم زياده الصوت على شيء. بس هذا هو طريق خلاص الحين اخرج من كل التطبيقات. تقدر تلغي اذا ما تريد هذا الايقونه تقدر تلغيها. كيف تلغيها؟ تروح للاعدادات اوكي، تروح نفس الخيار اوكي، اضغط عليه اوكي، الغي التفعيل هذا الخيار. شوفوا خلاص الحين الايقونه راحت. هو خلاص الصوت شغال 100% بدون مشاكل. اذا تفتح لعبه محاكي تطبيق سوني وان PSP فكل الصوت في كل الالعاب في كل مكان شغال. وبس هذا هو الشرح. اذا عجبك المقطع اضغط لايك للفيديو، اذا ما كنت مشترك في القناه اشترك في القناه وفعل زر الجرس. مع السلامه.